مرحبا بكم في برنامج السلقلقي تحت المجهر. كل يوم يبتدع السلقلقي ياسر الخبيث بدعة جديدة وينسبها إلى الإسلام، واليوم معنا بدعة وهي بدعة الأسد. سمعتم بها من قبل. يزعمون أن الحسين رضي الله عنه حينما استشهد في قرب وبلاء في كربلاء أتى أسد بذيل وأخذ يتمرغ في دماء الحسين وفي التراب ويبكي على الحسين، فمن أجل ذلك يقومون باللعب، يأتون بأسد ويلقونه في الرمال. رجل يرتدي زي أسد، لا يأتون بأسد حقيقي، وهذا الأسد يتمرغ ويرفع الرمال، ويأتون بتمثال على أساس أنه جثة ويتمرغ هذا الأسد في هذا التمثال على أساس أنه الحسين. ألعيب، أصبحوا أضحوكة العالم. الآن سنرى السلقلقي ياسر الخبيث يدافع دفاع مميت عن شعيرة الأسد. الناس ترفع أسدا، يعني إنسان يلبس ثياب أسد كذا، ترفعه ويسوي هكذا كأنه يمرغ نفسه بالأسد الطاهرة. إعادة تمثيل شيء يذكرنا بماذا؟ بما جرى في مصاب الحسين وأهل بيته الطاهرين عليهم السلام. ما المشكلة يعني شنو المشكلة في ذلك؟ ما المشكلة يعني شنو المشكلة في ذلك؟ نشاهد الآن هذه الشعيرة وهم يطوفون بها في شوارع بغداد الأسيرة. للأسف ما سترونه الآن يفعل باسم الدين في بلد العراق الأسير. ويزعمون أن من يعظم هذه الشعيرة فإنه يعظم الإسلام لأنها من شعائر الإسلام. نرى الآن الأسد وهو يتمرغ في التراب ويرفع التراب، مناظر يعني أطفال تلعب فقط، يجعلون هذا من الدين، وكما رأيتم السلقلقي يدافع عن هذا الأمر. أسد موالي أيها النواصب كما يزعم الشيعة.